وعلى نفس السيناريو وبنفس الطريقة المستفزة لا تخجل الراقصة المصرية سما المصري من الحركات التي تقوم بها على السوشيال ميديا، وتبرز دائما جسدها، وتحديدا مؤخرتها، وتضع عنوانا مستفزا على فيديوهاتها لتجذب المشاهدين، لأنها لا تتحدث إلا عن أمور عادية وسخيف، وتطل بملابس جريئة جدا. سما المصري كانت قد اتهمت منذ أيام أنها شاذة، ورغم أنها لم ترد على المنتقدين بطريقة مباشرة، لكنها نشرت فيديو وضحت فيها العلاقة بينها وبين صديقتها. وقد تكون الراقصة سما المصري مثيرة أو مستفزة بطريقة نشرها لصورها وعرضها الدائم لمؤخرات، لكنها ليست شاذة ولا تقوم بأعمال مشبوهة كما يحاول البعض الترويج.